السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير، واهلا بكل الناس اللي مشرفيني واشتركوا معايا جديد، واهلا بيكم كلكم كل مشتركين معايا، كل كمان اللي شايفيني ومش بيشتركوا معايا اهلا بيكم. ان شاء الله تعلموا معايا حاجة جديدة النهاردة وغرزة جديدة. وزي ما انتم شايفين الغرزة سهلة وبسيطة، وخطوة بخطوة بنتعلمها، ما فيش فيها اي مشكلة. الغرزة النهاردة هنستخدم فيها العدد الفردي في ال- السلاسل، فما فيهاش اي عدد معين من السلاسل، انت بتستخدميها حسب طول الاعداد اللي انت عايزاها في الايه الغرزة. تمام، ادي الغرزة اهي من قدام اهي بطريقة كده اهي معاكي. بصوا الشكل، بس عشان فردتها شوية علشان فيها مطة اهي، فيها مطة بالعرض وفيها مطة كمان، بصوا بالطول وبالعرض فيها مطة. فاهي اهي كمان الناحية التانية الخلف بتاعها اهو، زي ورا زي قدام. تمام، هنستخدم مع بعض الغرز الفردية، وهناخد 29 مثلا غرزة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 29. تمام، 29 غرزة. باجي احط صباعي كده على غرزة وهطلع 3 1 2 3، وابدأ اخد الخيط وادخل في الغرزة 29 1 2 3، وفي الرابعة اللي هي 29 بدخل فيها واعمل ايه عمود بلفة، واطلع على كل عمود سلسلة اعمل عمود. تمام، بالشكل ده في كل سلسلة عمود. انا بقى يا جماعة اللي حابب يعمل معايا الغرزة يشوفها بالاخر عشان يقدر يحدد لو انت مثلا غلطتي في عدد الغرز. تمام، انا هقولك تعملي ايه. يعني انت دلوقتي بتعملي ايه، لازم تتفرجي عليا للاخر، او مثلا خطوتين كمان حتى تقرري انت لو عايزه تعملي الغرز وطلع معاكي عدد السلاسل كتير، ممكن في اخر السلسله بعد ما تعديتيهم تروحي قاطعه الايه الجزء الزياده معاكي قبل ما تكملي ايه السلاسل. تمام، اكمل انا عدد السلاسل وهرجع لكم ايه تاني، اكمل لغايه الاخر الايه العواميد بتاعتي واجي تاني. تمام، وصلت لغايه الاخر بالشكل ده وعملت كل الغرز بتاعتي العواميد. بطلع غرزه واحده وبلف الشغل، وفي الغرزه اللي انا طلعتها هنا اهي بعمل اول غرزه حشو، وفي تاني عمود غرزه حشو، وهمشي بالشكل ده غرز حشو لغايه اخر ايه اخر العواميد بتاعتي، غرز حشو لغايه الاخر بالشكل ده، غرز حشو بالشكل ده السطر كله بنفس الطريقه. تمام، غرز حشو بالشكل ده لغايه الاخر. تمام، جينا للاخر هنا اهو، وصلنا وجينا اخر غرزه غرزه العمود الاخراني اهي، وغرزه في الثلاث سلاسل. باخد في الغرزه، بصوا الغرزه التالتة باخدها من ورا كده وبطلع كده اهي. تمام، بطلع 1 2 3 4، عشان ايه؟ عشان هبدأ الغرزة في الصف الثالث، هسيب غرزة وادخل في الغرزة التانية الحشو التانية واعمل عمود بلفة بالشكل ده. باخد غرزة السلسلة وباخد الخيط معايا وبسيب عمود وغرزة حشو وادخل في الغرزة اللي وراها واعمل عمود تاني. باخد غرزة سلسلة واسيب غرزة حشو وادخل في الغرزة اللي وراها واعمل عمود سلسلة، بسيب غرزة وادخل في الغرزة التانية واعمل عمود سلسلة 1 2 واعمل سلسلة، غرزة 1 2 واعمل سلسلة، وهكذا لغاية اخر السطر بالشكل ده. تمام اهي كده.
الغرزة حلوة جدا في الجاكيتات وفي الشالات، تبقى شكلها حلو قوي، خصوصا لما نستخدم خيط اليزا كوتون جولد او هيمالايا الوبر. كمان في البطاطين هتبقى حلوة قوي. الخيط يكون سميك شوية، هيبقى شكله حلو ويدي معاكي طول بسرعة لو عملتي بطانية. تمام بالشكل ده اهي. في الغرزة الأخرانية في آخر واحدة بالشكل ده. تمام. بطلع 1 2 3 باجي الف في الشغل، وباجي في الغرزة اللي في النص بعمل غرزة حشو بالشكل ده في الغرزة اللي انا سبتها كده، وباجي في العمود اللي وراها بدخل بعمل غرزة عمود، سوري عمود قصدي. هنا ممكن ادخل بالشكل ده برضو واخد عمود، وفي العمود هنا فوقيه بعمل غرزة. عايزة تدخلي في الغرزة نفسها بتدخلي في الغرزة نفسها، بس للمبتدئين هتقعد ترخم عليكي شوية وتبقى تقيلة في الشغل، وايدك مش هتجري بسرعة. فانتي ممكن تعملي بالشكل ده، تدخلي من وراء من جوه بين الاتنين، او جوه غرزة الحشو. بشوفوا اهي الطريقة دي وهي الطريقة دي اهي. لو حد واخد باله اهو، هنا انا داخلة في الغرزة وهنا جوه الايه الفراغ بين الاتنين. فالطريقتين مش تفرق قوي يعني، هتفرق مع الناس اللي هي متخصصة جامد ومركزة قوي، فهتاخد بالها. احنا عايزين نتعلم بكل سهولة وبساطة. الناس الخبرة ادخل في السلسلة اللي بين الاتنين، عشان ايدهم اسرع وعندهم خبرة يعني. تمام. ندخل بالشكل ده اهي. خلصنا تقريبا العواميد بتاعتنا، احنا معاكم. بالشكل ده وناخد غرزة في السلاسل اللي على جنب اهي، اخر سلسلة ناخدها بالشكل ده ونلفها كده عشان تبقى مريحانة. باخد الخيط 1 2 3 وباجي الف الخيط بالشكل ده، واجي في نفس الغرزة اللي وراها بعمل غرزة ايه، غرزة عمود بالشكل دي. تمام. وبعدين بطلع 1 2 3 4 5 وباخد الخيط بسيب هنا مكان وادخل هنا في المكان اللي وراه وبعمل عمود ومسحبوش كله، واخد عمود تاني واخده على 3 مرات بالشكل ده، وبرضو ما خلصوش واخد عمود تالت في 3 غرز واخده على 3 مرات، بس باخد في الاخر العمود بالشكل ده على بعضه التلاتة على بعض، واطلع 1 2 3 4 5 واخد الخيط وبعد 1 والتاني وبدخل واعمل العمود بتاعي والعمود التاني والعمود التالت بالشكل ده مع بعض. تمام. 1 2 3 4 5 انا بالشكل ده اهي، خدتهم كده. تمام اهي. بكمل لاخر السطر وهرجع لكم نكمل الطريقه. اخر السطر وصلنا لاخر السطر اهو، وعملنا زي ما بدأنا بداية الاتنين سلسلة، الاتنين عمود، بناخد اخر عمود بالطريقة بتاعتنا، اخر عمود بناخده على 3 بالشكل ده ونشتغله عادي، والعمود التاني بناخده بالشكل ده. تمام. بطلع 1 2 3 4
5 وباجي هنا وباجي اعمل في نص الغرزة هنا غرزة حشو. 1 2 3 4 5 باجي في النص هنا بعمل غرزة حشو. 1 2 3 4 5 باجي هنا بعمل غرزة حشو. 1 2 3 4 5 باجي اعمل غرزة حشو. 1 2 3 4 5 غرزة حشو. 1 2 3 4 5 غرزة حشو. 1 2 3 4 5 غرزة حشو. 1 2 3 سوري 2 بس عشان دي اخر حاجة. باجي اعمل كده هنا في الغرزة الاخرانية بعمل عمود. تمام سوري لا احنا وصلنا هنا غرزة حشو صح؟ لا عمود كده عمود. تمام بطلع 1 2 3 وبلف الخيط وباجي هنا في الغرزة اللي جنبيها هنا اهي وبعمل غرزة عمود بالشكل ده. تمام باجي اخد غرزة واحدة بس واجي اخد الخيط واجي في الفراغ اللي هنا اهو وبعمل ادي عمود 2 عمود 3 عمود. تمام باخد غرزة واجي في الفراغ واعمل عمود 2 عمود 3 عمود. تمام غرزة عمود 2 عمود 3 عمود غرزة سلسلة 1 2 3 سلسلة 1 2 3. لو مشيت بسرعة يا بنات ممكن نبطئ السرعة من من 3 نقط اللي على جنب. تمام 2 3 وبعدين في الاخر زي ما بدأت هنا ب2 ببدأ هنا كمان ب2 في الغرزة اللي على جنب اهي 1 واللي جنبيها بعمل 1 تاني. تمام انا كده عملت عمودين وعمودين. ادي الغرزة بتاعتي وببدأ بعد كده بطلع 1 2 3 وبدخل بطلع تاني كده وبدخل في العمود اللي جنبيه اعمل عمود. تمام وفي بين الغرزتين والتلاتة هنا في فراغ في غرزة بعمل فيها عمود وكل عمود من التلاتة بعمل عمود. تمام كل عمود من التلاتة بعمل عمود 3 عواميد عمود واجي فراغ هنا بدخل واعمل عمود. ادي عمود 2 3 وباجي في كل جزء هنا عمود بدأ اعمل عمود. وصلت الفكرة؟ انا كده ببدأ اعمل الجزء التحتاني يعني ببدأ اكرر الفكرة اللي هما الغرز العواميد اللي ببدأ بيها بكرر. خلاص الفكرة الغرز بتاعتي كده كملت وانا كملت الفكرة بتاعتي النهاردة فانا ببدأ بيها تاني. بصوا الخيط بيورب معايا لوحده بصوا بيتمط. تمام بس عشان انا لما تلاقوه لما تيجي هنا تعرفي ان هو ماشي مظبوط اهي تشد كده هتلاقي خط مستقيم اهو. الناحية التانية يا بنات بصوا هنا بتحسي ان هو مش مستقيم معوج لا بصوا كده اهي لما شديت كده مفيش اي غرزة طالعة بره يبقى انا كده ماشية مظبوط. بس هو اتجاه الخيط بيتعوج معايا عشان انا بتحرك يمين وشمال وهو كمان بيتمط. تمام كده الفكرة الغرزة النهاردة انتهت والفيديو النهاردة خلص. زعلانة عشان هسيبكم بس مبسوطة ان انتوا اتعلمتوا حاجة جديدة ان شاء الله. حتى لو كان واحد بس اتفرج عليا واحدة بس اتفرجت عليا واستفادت انا هكون سعيدة جدا. ويا ريت